حياك الله استاذ نبراس. لعل حضرتك لم تنتبه لي، انا سألت حضرتك سؤال. لعل حضرتك لم تنتبه. الشعب يقولوا قول امين في الصلاة يبطل الصلاة، فهل كلامهم هذا ضلال؟ تفضل لك المايك. يا عزيزي، لو راح نفتح الملف هذا مو راح ندخل ايضا في دهاليز احنا في غنى عنها مثل. استاذ نبراس، لعل حضرتك لم تنتبه. الشيعة يقولون ان قول امين في الصلاة يبطل الصلاة، فما رأيك في هذا؟ هل هذا ضلال منهم؟ تفضل. اخي الفاضل، الامر اكبر واجل واعظم من نختزله في قالب اليد على اليد او الرجل على الرجل. استاذ نبراس، انت حضرتك بتقول امين في الصلاة، حضرتك بتقول بعد ولا الضالين بتقول امين؟ تفضل لك المايك. طبعا اقول امين لا شك. هذا شيء حتى متواتر عن الاجيال. الشيعة بيقولوا اللي يقول امين صلاته باطلة، هل هذا ضلال منهم؟ طبعا هذا الكلام لا يتسق مع عقل ولا منطق، فضلا عن نقل ودين. لكن انت ليش تختزل احسنت. طيب الخميني قال في تحرير الوسيلة المجلد الاول من مبطلات الصلاة قول امين، فهل الخميني كده ضال؟ انت قلت لي خلاص نعم، وافقتني ان ده ضلال. هل الخميني كده ضال؟ الإمام الخميني أكبر وأجل وأعظم من أن تطاله الألسن. هذا يقولها لكم، وإذا أنتم تستفزون. ليه بس؟ هو لسه انا حاطط لك دلوقتي كلامه، قال ان تعامل بقول امين يبطل الصلاة، هل هو ضال؟ اتفضل. يا أخي، قائد دولة وباني حضارة ومعز أمة لا يمكن أن ينطق. وهتلر برضو بنى دولة وعمل حضارة لم تنسى إلى الآن عند من يعني يعظمونه مثل كلامه. لا نتكلم عن الدين، هل هو ضال دينيا؟ تفضل. عزيزي، آية الله الخميني بنى أمة ليس على أنقاض أمة أخرى. لا، هو آية للشيطان. بقول لك أنا بكلمك دلوقتي عن لفظ بس قوله آمين. طب هل أخطأ حينما قال تعمد قول آمين يبطل الصلاة؟ هل أخطأ وذل في الكلام؟ تفضل. يا أخي يا أخي الفاضل، الأنبياء والرسل يخطئون إلا في النواحي التبليغ. أنا بقول لك هل ذل حينما قال تعمد آمين يبطل الصلاة؟ أجيبني نعم أو لا، هل ذل؟ تفضل. أنا سأخذ الأمر على أفضل المحامل فأقول، والعلم بيد الله، أن هذا الرجل اجتهد في موضع وربما جانب الصواب. هذا الأمر باختصار، يعني خذوا دينكم. ده اللي احنا عايزين نسمعه منك، ان الخميني خالف الصواب. شكرا لك استاذ نبراس.